سعديه اليوم موجودة؟ موجودة عيني موجودة. وين تروح؟ مزروعة بالمحله. هلا علي، شلونك؟ الحمد لله، الله يسلمك. رمضان كريم عليك يا رب. علينا وعليكم. الله يسلمك. يلا علي، عندي 1 و2 و3 و4، ايش تختار؟ واحد. واحد، ونشوف واحد ايش بيه. يلا. والواحد يا علي، ألف مبروك، 100,000 علاوي. ألف ألف مبروك علي، ألف ألف مبروك، ربحت ويانا 100,000 دينار مقدمة من مصرف العراق الأول اللي هو تطبيق FIB. علي لازم تنزل هذا التطبيق يمك اللي هو FIB، تنزله وتسوي حسابه باسمك حتى هذا المبلغ قبل يتحول على اسمك بالموبايل. ألف ألف مبروك، تشوف ألف خير من هذا المبلغ.